صباح الخير عليكم، كي دايرين خوتي؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى يلقاكم هذا الفيديو بكامل الصحة وراحة البال يا ربي. شكرا كاملين كلكم الناس اللي كيدخلوا عندي، اصحاب القنوات، ونسيتك اختي كريمة السفياني، دركا كنرد لك التحية والسلام هنا. وشكرا لقناه السي العروسي واختي نادين ناجيه، اختي ليزان ام ريان، ناديه فلوق، كلشي كاع اللي داخل عندي راكم تبارك الله كثير. شكرا لكم وشكرا لكم وبزاف اختي رابحه. المهم راني كلشي خواتاتي كلكم اللي عندي كنعطيكم un gros bisou pour tous mes amis. وهذا خوتي، اليوم اخواتكم ناديه جيت ندير معكم واحد الطويجين. طويجين غادي نديرو غير ليا بوحدي. غنحتاج واحد جوج بطيطات، غير جوج بطيطات ها هما، وبصيله وواحد الطريف ديال اللحم شويه، غير شويه، ما كنبغيش ندير اللحم انا كثير جال ما ناكل باش ما نشيطش وداك الشيء. وهذا خوتي انا غنشد الطويجين ديالي وغادي ندير فيه هاد اللحيمه ها هي. صافي، الله يجعل البركة لله تناكل هادي. voilà mes amis، وغادي ندير خوتي هاد البصيله هي، غنجيب واحد باش نحرك. voilà خوتي، غادي ندير دابا واحد الزويته ديال العود. شكرا لكم كامل كامل كامل، كنذكركم كامل بلي نسيتو، اسمح ليا كلكم. اختي لطيفة فاميلي داريك بدرا فلوق، ايوا بدرا كان دخلي عند الناس بزاف باش تطلع لي القناة شوية. المهم خوتي غادي ندير هاد اش يقولوا ليه. مبروك عليك اختي بدرا انك درتي 1000 مشترك، نتمنى كي تشجعي وتزيدي القدام، واللي ما عندوش بدرا يدخل عندها. وهذا خوتي غندير هاد الثومه، طويجين خفيف ظريف. غادي نزيد دابا خوتي التوابل. voilà mes amis، هانتوما شوية سكنجبير، لان عندي انايا جوج بطيطات، داكشي قليل ماشي كثير. يعني انا هذا الطويجين ديالي الزوج ديالي تا هو غندير ليه ماكلتو بوحدو. يا سيدي قال لك ما كياكلش الطاجين على خاطرو. OK، وندير تاني بصيرة. voilà mes amis، انا بزيره طويجين ختك ولاديه. بسم الله ما شاء الله. voilà غندير مليحة في الجهد. وراني déjà خوتي درت ال flan، وراه درتو معكم في القناة، دركا دايرة في الفران، درت مليحة زويته. voilà غادي نشعل على الطويجين ديالي، غادي نزيد القزبر، voilà يا خوتي. غنجي لهاد البطيطه ديالي وغنديرها على هاد الشكل، نقطعها هكا. تحية لاختي اسره في السعودية، ابو حسن، نعم الاسرة. انا ملي كان عندي الناس كنتفكر كل واحد دابا. شكرا لك اختي. المهم غندير هاد البطيطه هادي، هادشي قلل لي الطويجين، درت الحيمه تخلات شوية، تشرب شوية بالبصيله وهذا. خاصني نبلل بالماء سخون باش الطاجين ما يتحرقش ليا، ما يطرطقش. ندير الماء سخون ونقص هنا من البوطه. Voilà، نستف الخضيره ديالي بلا يسخن ليا الماء. انا درت غير بطيط اخوتي، انا غير بوحدي. هاد الطاجين راه كثير عليا. وهذا ندير تاني خوتي الربيع، قزبر المعدنوس. دابا خوتي غنبلل على الطواجن ديالي. الماء يكون دافئ اولا سخون من الاحسن باش الطاجين ديالكم ديال الفخار ما يطرطقش. قالها لي مولا اللي خديته من عنده، قلت ليه راه كيطرطقوا لي الطواجن، قال لي كوني ديري الماء دافئ اولا سخون الا كان الطواجن بدا كيطيب بدا يتقلى وداك الشيء. المهم غادي نديرو هاد البليله خوتي. هو هذا هنا عندي هذه من مرجان، الزعفران الحر، هذه شرينا من مرجان، فيها ثلاثة هادو الزعفران الحر. بسم الله نحيد هذه، هيا ندير واحد شوية، هي شوية مش غادي ندير، تبارك الله كيجي مليسن. Voilà صافي، نرجع هادشي. فيها ثلاثة. Voilà، وهذا خوتي نزيد واحد البزيره من الفوق عاوتاني هكا. قلت لكم راه دايرة ال flan، هي شوية. هو هذا خوتي غادي نسد على الطاجين ديالي ونتلاقاو بعد ما يطيب. هذا هو خوتي الطويجين ديالي، ها هو جا تبارك الله ناشف ديغمر. ها هو ال flan ديالي، ال flan ديالي درتو معكم في القناة، كيجي بالبيض، هذا كيجي بالبيض والحليب، كيجي عاقد زوين. وهذا خوتي، الى اللقاء في فيديو قادم بحول الله.